جملة واحدة تنجم تحميلك علاقاتك الكل موجودة في الدستور. بالله قانون جامع علاقات، نجي نعرف عبد يطلع قرعة، شو كل المنطق؟ بديت نفهم علاش مش ماشية معك. قانون جي البارح نحكي مع طفلة، هاي الدولة جاوبتني، ها والله ما تاكل bloc. بالك صارت لها حاجة خايبة؟ شنو؟ ولا تريفس خايفة لما تنجحش في concours، ولا هرموناتها داخلين بعضهم مش حاملة التليفون. الفصل 33 من الدستور يقول: المتهم بريء إلى أن تثبت إدانته. حتى في ديننا يقولوا اجتنبوا كثيرا من الظن. باهي فما طفلة أخرى نحكي معها، ياك تحكي مع برشا بنات، مالا نحكي مع برشا اولاد. بايش بيها الطفلة كي تضحك للناس الكل تقول تبزنس؟ يا خويا الغالي، الطفلة اللي تضحك للناس الكل تنجم تكون طبيعتها تحب الناس. صاحبك اللي ما يحبش يسلف فلوس مش معناتها مش حاح، ينجم يكون عنده مسؤوليات مادية مخوفته. صاحبكم اللي ديما يجبد بيكم في كل خرجه نجم يكون عنده anxiété، يتعب كي يقابل برشا ناس، ما يراش فيها تفرهيده كيفكم. نحبك تعرف اللي كل ما تقرا الباهي راك قاعد تحترم في روحك، تحترم في غيرك، وتحافظ على stabilité في حياتك، خاطرك انت انسان ما تحرككش الاحاسيس والشك، تحركك الادلة الواضحه، على خاطر بالنسبة ليك المتهم بريء حتى تثبت ادانته، اما وقت تثبت عن حديث اخر. ابعث الفيديو لصاحبك باش تكونوا الزوز متفاهمين على نفس ال principe.